السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الإخوان، كيف الحال؟ لا زالت قضية الكرات في الإعلام الجزائري تثير الحبر كثيرا، فكل منابر الإعلام الجزائرية لا سيما الرياضة تحدث على قضية سرقة الكرة أو اختفاء الكرات. فبالأمس علي بن الشيخ والخضر بالريش تكلموا على هذه القضية، لكن اللي عجبني هو الخضر بالريش ما بغاش ينزل لهذا المستوى، وإن أردنا القول أنه ما بغاش يجبد العيب او يقول شي كلمه ويشوفوه بشي حاجه. فعلي بن الشيخ قال لهم احنا في غنى عن هذا الشيء، وانا هذا الشيء دون المستوى خصنا نتكلموا عليه. اما الخضر بالريش قال لهم انا المستوى ديالي ما يسمحليش اني نتكلم على هذه المواضيع التافهه. فنشوفوا اول رده فعل ديال الخضر بالريش وعلي بن الشيخ حول قضيه الكرات. سوداء سالي بن شيخ في هذه الدورة لحد الآن هو البحث عن أمور غير موجودة أصلا. عجبتني البارح كي كنا نحكيو هكذا على في الكواليس، نشوفوا في المباريات، وجبدنا قضية أصبحت حديث الصحافة العالمية بطريقة يعني ساذجة، حاجة مضحكة. شفت واحد اللي يكذب الكذبه ومن بعد يولي يامن الكذبه، هي يصدق الكذبه، هي قضيه واحد ميطومان. كاين بزاف اللي ميطومان، كاين اللي عندهم لازم يروحوا للبسيكياتري، كاين عندهم هوس. قضيه الكره المسروقه، كره اللي تباع 80 اورو فقط، قال لك سرقت من طرف اعضاء الطاقم الفني الجزائري. خلينا نشوفوا برك الكره هذه باش الناس تعرف بان الكره هذه متواجده لدى الوفد الجزائري. هذه كره كاس افريقيا للأمم، هي الكرة الرسمية. نعم. نذكروا فقط أن هذه الكرة اللي قيل أنها سرقت وتسوى أو تتباع 80 أورو فقط، هذه الكرة كانت متواجدة في تربص المنتخب الوطني الذي يسبق. هاو تربص المنتخب الوطني جبدناه لكم شوية قديم على كل حال قبل ما يروحوا إلى المغرب. هاي الكرة تظهر بأن الجزائر مثل كل المنتخبات حصل المنتخب الجزائري على عدد من الكرات لتدرب عليها، لأنك راح تلعب المنافسة القارية، وبهذه الكرة يعطيو لي بالون الكل الفرق المشاركة، الفرق 24 كلهم حصلوا على كوطة تاع الكرات. هذه الحاجة أو النقطة الأولى. ليظهر فيما بعد أن كرة اختفت بين قوسين في لقاء المنتخب الوطني الجزائري، اللقاء الأخير، وقيل أنه سارق الكرة هذا هو هذا الشخص. هذا الشخص اللي سرق الكرة حسب الفيديو اللي انتشر بسرعة البرق ليلة المباراة في نفسها، هذا الإنسان ما يمثلش. شوف المايو تاعو أو السيرفاتمون تاعو باش تبان باللي سي فوتوشوب. هذا الشخص ما يمثلش تماما الوفد الجزائري، وبدليل فوتوشوب تظهر هاي سيرفاتمون تاع ليكيب ناسيونال وسيرفاتمون اديداس اللي احنا عندنا الجزائر تلبس اديداس، اللي عنده هذا الشخص ليست لازم يكونوا لي تروا بوند، ما كاش لي تروا بوند، وما كاش حتى النجمتين تاع المنتخب الوطني في القميص. وشوفوا يده باين باللي فوتوشوب، لانه يده مستحيل تكون بهذه الطريقه. يعني هناك حبينا دوك نتكلموا بالتفصيل على هذه القضيه، خاصه عاود وريني الشخص، وريني بعثه المنتخب الجزائري. اعطيني الشخص وحده من فضلك يا سيدي المخرج. هاي الصورة تاع الشخص، واعطيني صورة الوفد الجزائري كاملا إلى يكزيستي هذا الشخص في المنتخب الوطني أو في البعثة. هاي صورة الوفد الجزائري الذي يشارك في كأس إفريقيا، وهاي صورة الشخص المتواجد. إذا وجدتوه هذا الشخص متواجد في البعثة الجزائرية فلكم الحكم. هام كل أعضاء بما فيهم الطباخ، بما فيهم المكلف بالإعلام، بما فيهم كل ستاف. خليها تمشي من فضلك. كل ستاف تاعنا اللي راح للمغرب متواجد في الصورة. صورة هذا اللي سارق الكرة بين قوسين غير موجودة تماما في ستاف تاع المنتخب الوطني. كل ما في الأمر أن المنتخب الوطني الصور التي انتشرت كانت ما بين الشوطين، عندما طلب من عطال ودروفال أنهم يروحوا يديروا التسخينات للدخول في الشوط الثاني. يعني بعد صفارة نهاية الشوط الأول دخلوا زوج لاعبين جزائريين اللي هما عطال والمدافع الأيسر دروفال باش يديروا تسخينات. جابوا البالون هذا اللي عنده تاع لافاف لا فيدراسيون جيران دو فوتبول، عندهم الكوطه تاع البالون هذا اللي يدربوا به. يعني مستحيل انك تروح تسرق بالون تاع 80 اورو لدوله مثل الجزائر. هذه عجبتني من عند علي بن شيخ البارح، قال لي هذا ماشي مناصر جده بالون عجبو داه. هذه بلاد، هذا منتخب وطني يمثل الجزائر ويمثل العالم الوطني، عنده اموال وعنده ميزانيه، يدي بالون يخبيه. علما انه نعطيكم المعلومه
اليوم انه المنتخب الوطني راحوا له 2 بالون في بريمي ماتش مع السودان، كي كانوا يديروا لي شوفمون راحوا لي سيبورتور ما رجعوش، قال لك معليش داو لي سيبورتور تاعنا داو 2 بالون للمنتخب الوطني، ما حوسوش عليهم. كيفاش الان الوفد الجزائري يجي يدي بالون نسي عليه ويديه يخطفوه يخبيه في الفيستيار باش يديه على باليش بالك سوفونير ولا لو عندك لو ميم بالون. انا ما كثرش على هذا الشيء هذه باسكو هذه سي لا باسيس ولينا نيفو شويه حابط، النيفو مش غير حابط راح كاع يتك. ولكن نقول كلمه واحده، كنت ورينا هذاك السيد هذا اللي لو فو الجيريا اللي سرق البالون. هاوليك سيد صح، شوف سيرفاتمون تاعو هكذا، وري سيرفاتمون تاعنا سيرفاتمون تاع بيتكوفيتش اللي جات. عطينا شوف اديداس نورمالمون نعطيو له سيرفاتمون باش يبان حطها، لان سيرفاتمون هذا اللي رفدوه سيرفاتمون عيان، وزيد البالون كي راهو شادو باين بلي قالوا له شدوه باش تبين بلي بالك يروح هذا البالون تقول فيه الذهب هذا البالون. حنان والله في حنان. لا حبوا حنا ولا حبوا نبعثوا لهم لهذا السيد هذا، انا ما نتهمش اي واحد، مي هذا السيد هذا ولا هو ويقول سرقته، ولا حب نبعثوا له 2 مليون بالون من دقيقه ما يعرفش الجزائري اللي راهم لتما يشريوا له بالونات، ماشي لا ديليغاسيون. اش بهذا ولات لا باسيس، ولينا لواحد الدرجه تاع هذا بالون ومن بعد لا حباس لا هاد السينما. احنا الجزائريين حشمنا مي يا دي ليميتاتو هذا مكان اللي راه يدير في هذا السينما لازم يحشم على عرضه، هذا مكان ما نش عارفين شكون ولكن يحشم على عرضه. احنا رانا سي ناسيون بقيمتها برجالها بتاريخها، ما يجيش يلعب بينا بهذا الاجتهادايه، خاطرش كي تولي في حاجه اخرى ننجموا نديروا احنا اكثر من هذا الشيء، ولكن اللي دارها هذا ما يكون الا يكون ما تعثرش هذه على اللاعبين ما تعثر نتايا. لا وسائل الاعلام كامل تحدثت عليها. اي وسائل الاعلام خدمتهم، ما انتم كتهضر على ستيلو يحبوا يكبروه باش يخدموا سي نورمال، مي اللاعب واش راح له في هذا اللاعب يدخل يومبريني وكله يروح يحضر روحه للمقابله وخلاص. هذه لو كان ما جبدتهاش انت هذه ما عندها حتى قصه. انا ليا هذه انا ليا لو كان ما هضروش كاع عليها لا ما هدرناش عليها تماما، ولكن اليوم كي شفنا وسائل الاعلام وخدات نوعا ما بعد شويه اعلامي، والاعلام الاجنبي تعرف يبحث على هذا الامور وتكررت مره من المرات مع الفريق النسوي، قال لك داروا سكوتش وما بانت باللي واحد تونسي صور باللي ما كاش منها. المره اللي فاتت ما حبوش ياكلوا التمر، ما حبوش يشربوا اللبن، دوكا سرقوا بالون، يعني الامور شويه كما قال لك تجاوزت شويه الحدود. شوف صراحه نلعبوا كره قدم وخلاص. احنا مستوانا ومستوى هذا البرنامج ومستواي انا شخصيا لا يسمح لي ان اعلق على هذا اللقب. سامحني ما اقدر اعلق معك. ما عنديش تعليق. نعم عندك حق، معك حق، عندك الحق، معك حق، معك حق. ميلو رضوان على ما اظن الاداء تاع الفريق الوطني اصبح يقلق الكثير. بدون شك راح يكون عليك حمله اعلاميه باش يقلقوا الفريق تاعك وكذا، ولكن نظن لاعبين اكبر من هذه التفاهات اللي يروج لهذا الفكره هذه مستوى منحط جدا. اللي يروج لهذه والله ما نعطي له دير قصه وجو ما نديروا قصه شي قراف خو تو ديليغاسيون ايكيب ناسيونال عندها كوطه تاع بالونات يعطيك تاعها. الصحه. انا وريناهم هذا مكان هذه سيجي ما تقلقوش، اللي يحب يربح في الملعب هذا مكان. يعطيك الصحه. امر على كل حال هذا فتحنا قوس وغلقناه لانه الامر عنده يومين او 3 منذ المباراه الاخيره، ما حبيناش نتحدثوا على هذا الموضوع، ولكن بعد ما وصلت لوسائل اعلاميه معروفه يعني عالميا ولات ليستوار دو بالون فولي. بالون فولي كره تاع 80 اورو، لاعب واحد في المنتخب الوطني كلهم محترفين ربما دوك نتاع البالون دير له سينما. لو كان تشعل سي نيوز ولا بي اف ام تي في تموت بالضحك، تموت بالضحك. اون بيش بوليسيوم يصدموا عليهم وكذا. سيد ولاد سيد صح الله راني معك صح. النيفو ما كاش كاع ما كاش. الور انت هيا باسون مالا ما جوز هيا جوز. هيا نختموا مالا، خليناها بالعاني الاخير هكذا فتحنا قوس حتى نظهر فقط بالصور وبالبرهان بأن هذه القضية مفبركة من الألف إلى الياء فقط. كانت هذه آخر ما في جعبتنا في هذا كانت هذه ردة فعل ديال الإعلام الجزائري حول موضوع الكرات.
الغريب في الأمر هو أن الإعلام المغربي ما يتكلمش على الموضوع. ربما أن بعض المؤثرين أو في بعض الراديوهات تكلموا على القضية ديال الكرات، لكن التلفاز المغربي لا أعتقد بأنه الرسمي تكلم على هذه المواضيع، لأن أعتقد أن مواضيع لا تستحق النقاش، بينما الإعلام الجزائري كله تكلم عليها وقال بأننا نحن ماشي شفارة، وأن قادر نشريو آلاف الكرات ونعطيهم للمغرب. فكنتمنى أن نكون صوتت لكم، وفي أمان الله.